السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بكم في قناة صفية عدنان لتريكو الآلي. في هذا الفيديو سأشرح لكم طريقة نسج هذا اللباس بتفصيل ممل حتى تستطيعون تطبيقه بكل سهولة على ماكينتكم. هو لباس فضفاض كما ترون، بخيط رقيق جدا، يعني خفيف صيفي، لكن تستطيعون أن تنسجونه بخيط ثقيل يناسب الموسم الشتوي الذي نحن فيه. هو اشتغلته بطريقة أفقية كما هو العادة بالنسبة للسطور المختصرة. انظروا كم هو فضفاض جدا. كذلك بالنسبة للأكمام هي عريضة مع كشكشة في الكتف. وحتى أعطيكم المقاييس مضبوطة لهذا اللباس، فطوله هو 65 سنتيم، هذا الطول، بينما طول الكم هو 61 سنتيما. البداية هي كالتالي: أنني انظروا هنا غرز الماكينة من 100 إلى 100. أنا اشتغلت فقط لباس، يعني بالنسبة للأمام والخلف، من 100 إلى 85. ما هي 85. وبدأت من 100 إلى 25 غرزة، يعني 125 غرزة. يجب أن تضعيها هكذا على الماكينة بحيث يكون الصفر هنا حتى يتم لك أو تكون السطور المختصرة التي نعمل على مستوى يعني الصدر أو الأسفل تكون سهلة في أثناء التطبيق، بحيث نبدأها من الصفر إلى 100، يعني في 100 غرزة. قلت البداية من 25 إلى 100. أستغل 10 سطور، ثم أبدأ هنا 10 سطور، ثم أبدأ في زيادة الإبط، بحيث أضيف غرزتين كل سطرين 5 مرات. في هذا الأثناء وأنا أشتغل، كلما اشتغلت 20 سطرا أضيف 10 لأطويها. هنا هذه الطية التي ترونها هنا، هذه الطيات أشتغل 20 سطر وأضيف لها 10 سطور وأطويها، يعني 30 سطر. كلما اشتغلت 30، عفوا هنا كلما اشتغلت 30 سطرا أعمل طية في هذا المكان في 10 سطور. هذه سأستمر على هذه الطريقة كل الأمام والظهر. بعد ذلك، يعني عندما أضيف الإبط الذي هو هذا سيكون في 20 سطرا، سأضيفه مرة واحدة، يعني حفرة الكم مرة واحدة سأضيف 50 غرزة إلى أن أصل إلى 85 مرة واحدة. ثم أستمر بنفس الطريقة التي ذكرت من قبل، 30 سطرا وأطوي 30 سطرا وأطوي 10 إلى أن أصل إلى هنا، يعني أشتغل هنا في أعلى الكتف 70 سطرا. بعد هذه 70 سطر سأعمل كما ترون حفرة الرقبة أو الكول. هنا ماذا سأعمل؟ انظر، تتبعوا أثناء التطبيق، يجب أن تتبعوا هذه الطريقة. كل ما فعلت هنا تتبعوا حتى تكون حفرة العنق مضبوطة جيدا. هنا بعد 70 سطر في أعلى الكتف سأحذف أو أغلق هنا
هذه الغرز، وكما ترون هنا في هنا يعني هذا المكان هنا، هذا هو الظهر. هنا أنا بدأت سأسير معكم وفق عملي. بدأت بالأمام، هنا أغلقت 10 غرز، ثم كل سطرين، ثم بدأت أغلق غرزتين كل 4 سطور هنا حتى أشكل هذا الدوران للعنق 5 مرات. بعد ذلك اشتغلت إلى أن أصل إلى نصف دوران العنق، يعني نصف الحردة. اشتغلت 55 سطر بهذا الشكل أصل إلى نصف الأمام. في هذا الأثناء وأنا أشتغل كل هذه الأشياء وأعمل هذه الطيات، في نفس الوقت أعمل سطور مختصرة لأحصل على وسع كبير في الأسفل، بحيث أشتغل، انظروا هنا، بين 20 سطر، كل 20 سطر أعمل سطور مختصرة، بحيث أرفع 20 غرزة كل سطرين 5 مرات، وأشتغل على هذا المنوال إلى أن أصل إلى النصف الثاني. النصف الثاني بنفس الشكل، لكن سأشتغل عكسيا، بحيث هذه الأشياء التي أو هذه الغرز التي حذفتها في النصف الأول سأضيفها. يعني سأشتغل هنا هكذا، أشتغل إلى أن أصل إلى زيادات، فأزيد هذه، أزيد غرزتين كل 4 سطور 5 مرات، ثم أضيف هذه 10 سطور لأكمل دوران العنق، ثم أشتغل بنفس الطريقة الكتف، ثم هذه التي أضفتها هنا سأحذفها كاملة، يعني أحذف 50 غرزة، ثم أضيف، أبدأ بإضافة بحذف هذه الغرز إلى أن أصل إلى الغرزة أو الإبرة رقم 25. بهذا أكون قد أكملت الأمام، ثم أبدأ بنفس الطريقة الخلف، بحيث كما بدأت الأمام أبدأ الخلف، يعني أبدأ بهذه الإضافة 10 سطور، ثم غرزتين كل سطرين 5 مرات، ثم أضيف 50 مرة هكذا، ثم أشتغل هذه، ثم أعمل حفرة أو حفرة العنق، حردة العنق، بحيث فقط هنا أحذف 5 غرزات وأشتغل كل هذه السطور. انظروا هنا الحسابات هنا محسوبة جيدا، 75 غرزة سطرا. هنا في الخلف سأشتغل 150 سطر هنا في كل هذا، ثم أبدأ من جديد، أضيف هذه ال5 غرز التي حذفتها هنا، أضيفها، ثم أشتغل الكتف، ثم أحذف، ثم أعمل كل هذه الأشياء بشكل عكسي لأحصل على الظهر كاملا. ستلاحظون أن كل قطعة الأمام والظهر هي قطعة واحدة، فقط هناك خياطة واحدة في هذا الفستان أو في هذا اللباس من جانب واحد. سأريكم في اللباس. هذا جانب، ها هو تحت الإبط، انظروا تحت الإبط لا توجد خياطة، الخياطة الوحيدة توجد تحت هذا الإبط الآخر هنا في الجانب، هذه هي خياطة. بالنسبة هذه الثقب التي ترون والآجور، يمكنك إذا أردت أن تعملها فيمكنك ذلك، فقط كل 20 غرزة أعمل وأخالف بينها. أما بالنسبة لهذه الوردة فهي غرزة بسيطة بالإبرة، تسمى عندنا بغرزة السلسلة، وهي سهلة جدا ومعروفة ولن تجد فيها صعوبة، هي فقط عملتها لتزيين هذا اللباس. أما بالنسبة لهذه الخطوط والتي ترون هذه الطيات، فتارة تجدونها يعني مكوية لهذه الجهة وتارة للجهة الأخرى، فهذه الطريقة أنا فعلتها فقط بالمكواة لا غير. هذه الطية حتى لا تكون الطيات مستقيمة هكذا، أردت أن أعطيها شكلا جديدا فكويتها بهذا الشكل. نعود للكم. وقبل الكم هناك هذه الحافة، هذه حافة بسيطة من 10 سطور فقط،
تجمعين الكل كله في الماكينة وتشتغلين 10 سطور وتطويها. أما الكم فانظروا، هو أيضا اشتغلته أفقيا، ليس بالطريقة العادية التي نشتغل بها الأكمام. عادة نشتغل الكم هكذا من المعصم إلى الفوق، لكنني أنا اشتغلته في هذا اللباس بشكل أفقي. أحببت التغيير فغيرت. هنا تلاحظون، هنا أنا وضعت لكم في الباترون أرقام. هنا هذه الأرقام هي الأرقام في الماكينة، حتى تعرفون من أين بدأت اشتغال الكم. انظروا، عدد الغرز التي اشتغلت في الكم جميعا في مجموع الكم هو من 95 إلى 95، ولكنني لم أبدأ بهذه الغرز كلها، إنما بدأت، انظروا هنا، يعني بدأت في الغرزة أو الإبرة رقم 40 إلى الإبرة رقم 55. هذه كانت البداية. إذن بدأت من 40 إلى 55 واشتغلت 10 سطور، ثم بدأت بالزيادة 15 غرزة أو إبرة كل 4 سطور أضيف. انظروا، من 40 إلى 25 15 غرزة. أضفت هذه 15 غرزة 9 مرات إلى أن وصلت إلى هنا. وبعد ذلك وفي نفس الوقت كنت أضيف من الجهة الأخرى من هنا، يعني من دوران أعلى الكتف، كنت أضيف غرزة كل سطرين 40 مرة، يعني في 80 سطر. بعد ذلك عندما أضفت كل هذه أضفت 44 سطرا هنا في أعلى الكتف، بذلك شكلت نصف الكم. يعني مجموع كل هذه الغرز، كل هذه السطور هنا 134 سطرا. من الجهة الأخرى وأنا أشتغل، عندما وصلت إلى 95 غرزة إبرة هذه، بدأت أعمل كل 20 سطرا أعمل طية من 10 سطور، 10 سطور و10 طية، ثم هكذا استمررت بنفس الطريقة إلى أن عملت 95 سطر. ستلاحظون هنا في 95 سطر ستكون في العداد 134 سطرا. هي بهذا حين أصل إلى هذا المستوى سأعمل عكسيا، بحيث سأضيف 44 سطرا وأشتغل، وأنا أشتغل إلى أن أصل إلى هنا، بحيث أعمل دوران ولكن بشكل عكسي، بحيث أنني أنقص غرزة كل 40 سطرا. لكن ألاحظ يجب أن أنتبه إلى شيء، عندما أصل هنا إلى 95 سطر، انظروا 95 هي كتبتها هنا في الباترون، 95 سطرا ستكون مع نهاية المعصم. هنا أبدأ بنقصان، أي أنقص 15 إبرة أو غرزة كل 4 سطور، وهكذا أستمر وأنا أعمل الدوران وأنقص وأنقص إلى أن أصل إلى النهاية. هذه النهاية مثل البداية، يعني سأنتهي عند الغرزة 55 أو الإبرة 55 من هذا الجانب، والغرزة هنا 40 من الجانب الآخر. أشتغل 10 سطور ثم أنتهي من الكم. وبهذا أنتهي من هذا اللباس الذي أتمنى أن أكون قد شرحته لكم بشكل جيد. وأعلم أن متتبعاتي اللواتي يعني تتبعنني منذ سنوات يعرفن طريقة اشتغالي وطريقة حساباتي. ثم عند النهاية في تلك، انظروا هنا في تلك يعني هذه 44
غرزة السطر من هنا ومن هنا. سأعمل كشكشة على أعلى الكتف، هي هذه. فقط. وبهذا أكون قد انتهيت من شرح هذا اللباس. إذا أردت بالطبع عمله يعني بخيط آخر غير خفيف، لأن هذا لباس صيفي، فيمكنك اشتغال بالصوف العادي الذي نشتغله في موسم الشتاء، ولكن انتبهي إلى عدد السطور بحيث ستكون أقل من هذه السطور التي اشتغلتها هنا في هذا اللباس. وطبعا تتبعي المقاييس التي أخذت لكي تحصلي على لباس مناسب للقياس الذي تريدين اشتغاله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.